أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تولى وإذا تولى سعى. سعى. अब ये देखो इन दो लफ्ज़ों में तवल्ला और सआ खड़ी ज़बर के आगे कौन सा रवि साइलेंट है? या का जी ठीक है। फिल अर्दी بالأرض लियुफ्सिद फीहा ليفسد فيها. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث ويهلك الحرث والنسل. والنسل. अब इधर वक़फ़ करना है। والنسل وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. दोबारा पढ़ो ليفسد. जी, फिर दोबारा पढ़ें। दोबारा पढ़ो वإذा وإذا تولى سأل सआ सआ नहीं सआ سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل. والله والله لا يحب الفساد. لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد. والله لا يحب الفساد.